واحد يروح يشوف حكاية حياته. مرحبا بكم انتم عندنا، بصح ما كاينش تنصب. هذه على جثتي ما يتنصب، على جثتي نموت انا ويتنصبوا له، نفهموا. ودرك يجوا جماعة يجوا ثاني نهضروا، مش ندوروا على المشاكل. هذه كان نقابة صحة. انا علاه نربح العيب البوتفليقه كي عندي يجي يدير من عنده؟ علاه نربح العيب الناس ما عنديش يدير من عنده؟ علاه نربح من العيب انا؟ الناس كاع طيحتي، ما عنديش الناس علاقة، هيا تربح. انا شفتي ما يتنصبوا، انا نهضر معاك قادر نربح، قادر نوصل معاك لاي حاجة، والله ما يتنصبوا، قسما بربي الكعبة ما يتنصبوا. كي دير لي ناس اللي مثلت الحراك صح من كل سنة، بصح الناس اللي مشات والناس اللي عرت وجوهها يكونوا باه اللي يطلع الفوق يبيع ويشري. انا ما عنديش، انا درت حراك باه الناس تتنقى، مش باه اللي يبيع ويشري. الو مع الرجال، ومن بعد يروحوا انتم يجيبوا ناس طيحوهم علينا باراشوت، نصبوا روح حيرفوه. راني نهضر معاك، كنتو تدوروا صح العافية وما ديروهاش.